السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعليم الأندرويد. حلقة النهاردة هي حل لمشكلة ظهرت بعد عمل أبديت للأندرويد ستوديو من أندرويد ستوديو 3.5 لأندرويد 3.6.2. المشكلة دي هتيجي تظهر بعد عمل الأبديت. هتيجي بعد ما تفتح الأندرويد ستوديو وانت على أندرويد 3.5، هيجيب لك بوب أوت كده يقول لك اعمل أبديت. هتعمل أبديت هتلاقي مساحته تقريبا 350 ميجا. هتعمل داونلود ويعمل انستول. نيجي نشوف المشكلة بقى، ما تيجي نشوف. هنفتح الأندرويد ستوديو بعد ما عمل أبديت. ادي الاندرويد ستوديو بيفتح اهوت بعد ما حصل له ابديت، حتى الانترفيس بتاعته مختلفة. لودنج بروجكت، نقول له كلوز، حتى نقول له نفتح نيو بروجكت، حتى فايل نيو بروجكت اهو، نقول له empty activity my application، ماشي، نقول له finish. بعد ما تفتح المشروع هتلاقيه بيعمل داونلود للجرادل. داونلود جرادل، تسيبه يعمل داونلود براحته خالص. تيجي تسيبه يعمل داونلود براحته خالص وكده، زي ما احنا شايفين اهوت بيعمل داونلود. سيبه يخلص خالص، حتى نوقف الفيديو لحد ما يخلص عمل داونلود وبعد كده نكمل معاكم. كده بيفتح بروجكت جديد ويظهر لك العيب ده. حتى هتيجي تلاقي مفيش رن هنا، معمول لها ديمد كده، مش عارف تعمل لها رن. هنا كل الجزء ده معمول له ديمنج، مش ظاهر. وبيقول لك في الايرور كريدل internal resolve، ده الكوزد باي الايرور يعني. no cache version available no cache version of android tool build gradle 3.6.2 available in offline mode. طيب، حل الموضوع ده ايه؟ موضوع سهل جدا. هنخش على التابة اللي على اليمين دي، هنخش على التابة اللي على اليمين دي، ندوس عليها كليك كده. بص حضرتك، شايف العلامة دي؟ هيشاور عليها توجل اوفلاين مود. دوس عليها كده، ظهرت الايه، علامة الرن. ظهرت علامة الرن. هنفتح الاب جافا ماي ابليكيشن، هنا المين اكتيفيتي هنفتحها، يفتح لنا الايه، المين اكتيفيتي لو مش مفتوحة. وادي الاكس ام ال. في شوية تغيرات حصلت على الفيرجن الجديد من الاندرويد ستوديو. هنا ظاهر لك الايه، اللي هو الجزء بتاع التكست لو تفتكر. طيب عشان اظهر الديزاين، بقت هنا ايه، بانل هنا كده تظهر الديزاين جنب التكست. طب عشان اظهر اللي هو الديزاين بس، دوس هنا كده، هيفتح لك الايه، البانلز اللي احنا عارفينها. في شوية تغييرات كده بسيطة. يفضل طبعا نعمل ابديت عشان يبقى معانا اخر حاجة واخر ابديت. يعني مش هتلاقي التغييرات كلها حاجات جوهرية بقدر ما هي حاجات اماكن. يعني شوية حاجات مش هنلاقيها جوهرية في شغلنا بقدر ما هي ايه، الاماكن. مجرد ما عرفنا الاماكن الجديدة، كل اللي احنا قلناه قبل كده شغال معانا دلوقتي. كده يكون الفيديو بتاعنا النهاردة خلص. وفي النهاية يا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوناش من صالح الدعاء، والسلام عليكم.